كما غتلاحظوا معنا هذا الفيديو، بن نسنس غيدخل لأكبر مخبأ سري بناه الأمازيغ في سنة 1317. تفرجوا معنا في الفيديو وما تنساوش تخليو j'aime، partage واشتراك في القناة. تحياتي لكم. تخيلوا معايا دابا الدراري، انا اقدم دوار في المغرب تبنى في 1300 والصرف، قريت عليها في ذاك التاريخ. ولكن اول حاجة اسمحوا لي تعطيت عليكم بزاف، تقريبا شي 4 شهور ما حطيت لكم لا فيديو لا والو، وحق الله العظيم الى ظروف خاصة. داك الكتاب شخص معنا دابا راه كنحيد فيه شوية شوية، فهمتيني؟ ديك سنيت معاهم contrat وقفرتها، فهمتيني؟ ضروري خصني نخرج، خصني نهرب. المهم الدراري غادي نكتشف لكم هاد البلاصة هادي. اول حاجة غنوريكم غير 1%، اما 99% راه كاين هناك لتحت. راه الخيال العلمي، اقسم بالله هادشي اللي داروا جدودنا راه والله تخص يكون من المعالم التاريخية ديال العالم كامل. لان باش تبني راه هادشي راه كاين غير في المغرب، باش تبني صور وديور غير بالحجر راه هادي تراث من التراث العالمي. تخيل معايا دابا، ها انتم، ها شوف هادشي دابا غير كيضيع وكيطيح غير بشوية بشوية. علاش ما يترممش اصاحبي ويولي من تراث المغرب؟ ها انت شوف من السياحة راه غتولي السياحة كبيرة. سبب مثلا دابا هادشي هاد البلايص اللي كنمشي لهم كاملين، وهاد البلاصة هادي بالضبط هادي اللي فيها انا دابا، علاش ما ترممش مثلا وتقاد؟ راه الخيال العلمي اقسم بالله. اجي نوريكم بعدا هنايا شو البيبان. دابا البيبان غير البيبان بوحدهم راه دابا تلقاه عنده واحد 500 سنة ولا 600. ها والله شي 500 سنة ولا 600 سنة ولا اكثر. راه القلعة من 1300 والصرف. شوف الزخرفه عاوتاني كي دايرة هنايا، شوف النقش، علم الله اين جد هذا اللي نقش هاد البلاصة هادي. شوف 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 والله العظيم هادشي كيأسف اقسم بالله. وباقي غتشوفوا لتحت غتشوفوا شي حاجة اللي الخيال العلمي اقسم بالله العلي العظيم. دابا داكشي اللي كنشوفو انا ما يمكنش تشوفوه 100% نتوما في الفيديو، فهمتيني؟ حيت انا عايش اللحظة دابا، فهمتيني؟ عايش الحياة، عايش الواقع دابا، كنشوف في الواقع. غير نتوما دابا غتشوفوا هذا الفيديو هذا وغيبقى فيكم الحال اصاحبي. شوف شوف شو العالم كي داير اصاحبي، ها شوف شو العالم كي دايرة. شوف النقش منقوش، ها شوف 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 شو عرفتي باب هنايا ما شاء الله صاحبي. هنا بوحدو شي مخرج ميريكاني يشوف هاد البلاصة هادي والله شي يصلحها بالله ويدير فيها شي فيلم خطير. ها شوف، ها شو النقش، شو النقش، شو باب كامل منقوش. ولكن هادشي كامل غادي ندخل ليه، مبغيتش نهرس البيبان فهمتيني؟ حيت هادشي خصو يبقى في العالم التراثي ديال المغرب. حشومه حشومه اصلا تقاس اصاحبي حسب التاريخ اصاحبي والله. هادشي كيأسف اقسم بالله اصاحبي. وغادي نديكم واحد البلايص دابا غادي تشوفوا الاخر اكبر بنك واقدم بنك في العالم اللي باقي لحد الان دابا صحيح، باقي ما مهرس ما والو. اما هادشي راه طاح. انا غندير لكم ليه وتشوفوها صاحبي. غير ربي هاد الناس هادو اللي عطاهم الصبر انهم يبنيو بحجره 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 بحجره. ما عرفت اخويا، ما فهمتش انا هادشي وحق الله. فين ما كنمشي شي بلاصة بحال هادي راه كنتسطاصب، راه كندوخ، كنقول شوف الصحة اللي عطاهم الناس، هاد الناس هادو اللي جدودنا، الصحة اللي عطاهم الله كي دايرة صاحبي. شوف شوف عطاش غادي نبات هنا والله تنبات. شوفوا عاوتاني غنطلع لكم هاد البلاصة هادي هنا عول على، شوف عولوا الكنز، كاين هنا الكنز فهمتيني؟ كاين الكنز. غنوريكم واحد العلامات كيديروهم بالعاني جدودنا باش يعقل. هذا واقيلا كان جامع هذا. دابا تخيلوا معايا شحال هادي في عهدهم. واو شو صنداله والله تنديها معايا بالرب، والله تنديها معايا. دايرة تاريخ اصاحبي، هادي تاريخ. شوف شو كدايرة، شوف هادي دابا ما غيفهمونيش غير الناس اللي هزلهم التاريخ. شوف يعني الله هادي باتت وكبرات والله تنديها معايا، خليها هنايا. هادي بحد ذاتها تراث، بحد ذاتها كنز. ولكن شكون اللي غيفهمك في هادشي؟ شوف عاوتاني، شوف شو النقش. اجي انت. نحطك هنايا. شوف النقش عاوتاني، شوف النقش، شوف ومبني بالعواد الاف السنين ديال هاد العود، وباقي واداك اصاحبي، شي باقي واداك. اللفاع كيكون هنا الحناش، توقع اي حاجة. المهم الدري غادي نهبطكم لتحت وتشوفوا الاخر ديال التواخير. هاد الصندال والله ما فرط فيها بالله. بلاش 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 بلاش، كان باش نقطع الفيديو كنخلي داكشي عفوي. نديرو هذا هنا كيبرزطني هادي مسمره بالمسمار، وتلقى مولاتها ماتت، وماتت في عمرها تقريبا شي 120، حيت الناس شحال اللي كانوا كيعيشوا بزاف. شوف اصاحبي، شوف بياسه لاكوست، شوف والله تنديها بالله. هادي غتمشي معايا هادي. يلا نهبطكم لتحت تشوفوا العالم الكحل، تشوفوا الاخر، تشوفوا الاخر شي حاجة يا غدا. يلا يلا نقطع بيت باش نوصل نتلاقى. قبل ما نكملوا الفيديو الدراري، سمحوا لي ندوز الاشهار. ان شاء الله لعبه ميلان وريال مدريد، خرجوا الفريق اللي بغيتو تلقاو ليك في اول commentaire. استعملوا code promo ليو فينيسيوس باش تستافدوا $130 حتى سعيد الجميع. يلا كملوا الفيديو. انا دابا الدراري وصلت الاقدم، انا دابا الدراري وصلت الاقدم بنك في تاريخ البشرية، هو هذا كاين موجود في المغرب. عرفتيني اقدم بنك في المغرب هو هذا. عرفتي الا ما كانش مفتوح نضرب واحد التامر راه اللي ما هياش، خصني نقاس داكشي ديال فري فاير ديري فيه العادة. والله جا مسدود، والله هاوس النمرة ديال السيد كي غندير اصاحبي. ديما الحل كاين، ديما الحل موجود، نقدر نقز غير من هنا. كلشي مسدود هنايا، كلشي مسدود، شي هذا مسدود. أقدم بنك في العالم كاين في المغرب هو هذا. شنو هاد العالم اصاحبي؟ نقول له ديال الماء ديال شحال هذا الباب اللي كان مسدود نقصت من لينا. شنو مطفيال ولا شنو؟ سبحان الله العظيم. باش ما نضيعش الوقت خصني نزرب باش ننقز. سبحان الله. شوف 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 الشعير، باقي الشعير كامر فيها اتاي. ويلي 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 والله. شوف اش العلامة اخي، الله يجعل صلى عليك يسجدوا هنايا. المشكل عندي هو انني كيفاش غادي نطلع وغادي ندور باش نحدد العالم هذا. كيف نديرو ليها صاحبي؟ شوف الناس شحال دات. والله كاين ما يتشاف في الاخر اصاحبي، والله حتى كاين ما يتشاف في الاخر. خصني ننقص، خصني ننقص، ما خصنيش نزرب، خصني ننقص. سير شي حل اصاحبي كيفاش ندير ننقز من هنا والله. كي غندير لهادشي هذا؟ كي غندير لهاد العالم؟ كي غندير نقز؟ يا ربي تكون البوابة هي هادي يا ربي. باش تشوفوا كي غنقص. هاجي تشوفوا جدودنا شنو كانوا. شوفوا جدودنا شنو داروا صاحبي، شوفوا جدودنا شنو داروا. اوه ممنوع ممنوع ندخل والله. سبحان الله. واو عشان اكبر بنك في العالم اصاحبي. هذا باقي مسدود. شنو اكبر بنك في العالم وباقي لحد الان باقي كاين. شوف قفوله ديال شحال هادي كيدايره. شوف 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 من التراث الامازيغي باقي لحد الان دابا محتفظين عليه. هاد حق الله الا باغي نعبر ما بقيتش ما نقول. شوف الديكور، شوف الديكور، شوف شوف صاحبي، شوف اكتشفوا بلادكم الدراري وحق الله الا كيبقى فيه الحال. شوف طريقه ديال هادشي كيفاش دايرة. كنبر لينا على الحق. الذهب والفضة، اي حاجة كانت تتوقع في عقلك كانوا كيحطوها هنا، خدوه هنا. ومازال غادي نطلع الفوق في الفوق في الفوق. OK واو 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 ما شاء الله. شوف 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 تراثنا الامازيغي. شوف الناس الامازيغ شنو كانوا كيديروا شحال هادي. السكن الاقتصادي، والله الا السكن الاقتصادي بالله. شوف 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 دابا داكشي اللي كنشوفو انا محال تشوفوه نتوما، حيت دابا كنعيش اللحظة في الواقع. دابا غير فيديو وغتحسوا بشوية ديال المتعة والله. شوف شوف ما شاء الله. شوف شنو كيدير. شوف كي شوف هنايا، شوف هنايا كيفاش اصاحبي حتى بناو هادشي كامل. والله ما عرفت، والله ضغط. عرفتي ضغط، والله حتى ضغط. هذا غنطلعو معايا نحطو هنا باش نطلع من هنا هكا. واخا كتشوفو هادشي والله حتى انا جميل. هذا المشكل هو ان اللي ضرني في راسي، اللي ضرني في راسي كيفاش دبروا على هاد الحجر هذا كامل وكيفاش لصقوه هنايا وباينين بحجره بحجره باش كونوا هاد المعلومة التاريخية اللي ما خصهاش يعطيك في المغرب. محمد وقيته كان خصها تكون مطرطقه بالسياح، السياح المغاربة. دابا شوف تخيل معايا كيجي كاوري من الميريكان مثلا كيجي وعارف هاد البلاصة حنا ما عارفينهاش اصاحبي. تخيل كيعيشوا هاد اللحظة اللي كنعيش فيها انا دابا حاليا، كانوا كيعيشوها ديما. غير هاد السد هادي راه عندها تاريخ، هاد السد هادي كتشوفو الله الا عندها تاريخ بالله. مكانش نديها معايا ولكن هادشي زيد هنا باش يشوفو الاشياء الصح، الاشياء الصح. أنت فرحان والله انت فرحان والله. اقدم بنك في تاريخ المغرب. وهذا صاحبي راه ما غتحسس بيه كنحس دابا انا حاليا باش كنحس. 1312. تخيل معايا من 1312 هادشي باقي هكا، راه خصها تكون اصاحبي من السياحة الاولى حق الله. هاد المنطقة هادي شوف عاوتاني كيفاش داير هنايا اصاحبي. تجيب وليداتك هنايا وتجيب عائلتك اكتشفوا الناس، اكتشفوا جدودنا شحال هادي شنو كانوا كيديروا. انا غادي نبات هنايا، انا غادي نبات هنايا صافي. الليلة هنايا غندوز الليلة هنايا، غنعيش الليلة هنا. ما شاء الله ما شاء الله. واو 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 واو، ما شاء الله يا صاحبي. شوف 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 الدراري يا صاحبي، صندوقة، شوف صندوقة شحال عندها في العمر. باش ندير الله. شوف صندوقة شحال في عمرها، زوينة وعجبتني، ولكن ما غاديش نديها والله. خصني يبقى هنا. شوف شنو عقود الزواج. واو واو، هادشي خصكم تشوفوا ليا. جيجي طلع طلع طلع، لاحظوا معايا الدراري، الصوير اللي كيهضر. انا نبين لكم شنو كاين. شوفوا شوفوا، هذا عقد الزواج. شوف سبحان الله، شو الناس كي كانوا كيديروا. شوف شوف، هذا خصو يرجع بلاصتو، هذا بلاصتو هي هادي. سبحان الله العظيم، باش يشوفوا الاجيال الجديدة. شو عاوتاني هذا، شو الناس في كانوا كيصاوبوا الوصيات. شوف الاخي الاربع ولا البيان الاربع المربعيات. واه شو عليك شباب كيدايرها صاحبي. شوف شوف، ورقة في عمرها الاف السنين، مئات السنين. شوف هذه ورقة، ولا لا انت خصك تطيحي، في عمرها مئات السنين. انا صاحبي دايرينها في قصبه، خاشينا هنايا. شو عاوتاني هذه حتى هي، هذه مسدودة بعلم الله. دابا هذه باقا مسدودة، شتيها بعلم الله فيها شي وصية ديال شي كنز هنايا ولا. هادو كاملين كنوز، ما تعرف هادو كاملين. ريح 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 اصاحبي. شوف لا ما تبقاوش تبرشوا معايا دابا، هادو كاملين مسدودين. شوف هادو كاملين وصيات مسدودين. شوف شوف كاملين هادو كاملين غنرجعو لهنايا باش نشوفو الاجيال القادمة. شوف هاد الصندوق هذا باش شنو فيه، تا هو خاوي. شوف شكاره كي دايرة، شوف كلشي غادي تشوفوه، كلشي غادي تشوفوه مباشر. داك الشيء علاش كنتعطل عليكم الدراري، تقريبا تعطلت عليكم 4 شهور ما حطيت فيديو لا والو، ولكن سمحوا لي والله. شوف شكاره قداش، شحال في عمرها، تعلق هنا. يحسن لي الشرف نقيس هادشي اصاحبي حق الله. شوف شوف جدودنا امازيغ، تحياتي لكم اقسم بالله. واو قلاش. شو قول لك كيدايره، شوف قول له شحال في عمرها صاحبي. شوف وهادشي ما عمرو ما تقاس. شوف شو قول لك كيدايره، شوف التاريخ كيهضر على راسه. شوف دابا هادي عرفتي شحال غتباع في المزاد. هادي يطيحوا اصحاب هادو يطيحوا على اصحاب الاثار. شوف كي دايرة، شوف شوف غادي نهرسها دابا وغادي نشوف شنو فيها لداخل، ما تعرفش تكون فيها شي حاجة. غنضربها مع هنا، شوف شنو يقدر يكون فهمتيني الداخل ديالها كحل. واحد جوج، هادشي راه كيتهرج. شوف ما كتشرفش اصاحبي، شوف ما كتشوف وجهها كيدير كيبطا. شوف شوف قال لك كيدير زوينه، حبيتها والله حتى حبيتها. غندخل ونجيب لكم كل. عاوتاني عيد كبير. شوف شوف شوف، هادو كانوا كيديروا فيهم الماء مع السمن. هاي نارسه مسكينه من هنا. شوف معلمه تاريخية اصاحبي، ما خصهاش تضيع هاد المعلمة التاريخيه، ما خصهاش تضيع اصاحبي. شو خاوي ما كيجي لها حتى شي واحد اصاحبي. اش هادشي اصاحبي، حشومه اصاحبي. كيجيو لهم الكبار هاد البلايص هادو اصاحبي. شو قليبيله شحال زوينه، شوف شو قليبيله شحال زوينه. شوف شوف اصاحبي، شوف غنبات هنا، ما عندي فين نمشي، غنبات هنا واخا الموت ديال البرد غنبات هنا. شوف شوف صحاب l'appareil، شو مشوك هادشي، صحاب l'appareil. شوف شوف الشعير شحال عمرو، هذا راه الشعير، هذا كان كيتخبى الشعير هنايا. شوف شحال في عمرو، شوف نعلم الله شحال في عمرو. يلا يلا نكتشفوا ليا شنو كاين باش ما نطولش الفيديو. البات هنا. اش كان كيدير؟ بسم الله. باقي الشعير هنا يا صاحبي. سبحان الله، مسدودة في أمانها. شوف عجز لساني على التكلم، والله لا عجز لساني على التكلم بالله. شوف راه حديد. شوف عاوتاني هادي ديمي ديناسيو. شوف هاي ديمي ديناسيو حديد حتى هي. شوف هاديك الدهشة هي. علاش عباد الله هادشي ضايع؟ علاش هادشي ضايع؟ شوف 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 السوارات اصاحبي. واو شوف على سهل واش كيدير اصاحبي. شوف باقي داكشي محطوط هو هو. هاد السهل اصاحبي تهيت انني هادشي كامل اصاحبي. سهل واش كيدير، شوف سهل واش كيدير. شوف الحبس ما تلقاش فيه هاد السهل. ها الوصيات عاوتاني، شوف ها هما الوصيات، ها وصية أخرى. شوف هاد الوصيات اش كيقولوا فيها. هاي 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 هنا. شوف الوصيات اش كيقولوا فيها. 1300، ها هي 1322. هاي باش ما تقولوش انا راه كنكذب ولا. هاي شنو 1322 اصاحبي. هاي 1322. كنجيب لكم التاريخ، كنجيب لكم شي حاجة ما عمرها ما تصورات اصاحبي. وقع لي بلان ديال الكاميرا وطبعها. طفات لي الكاميرا ودارتي دابا في power bank، جاب الله جمع power bank. وكيسحب لي كتسجل ولا ما كتسجل حتى لهنا. غادي ندير ليها هكا. تراثيه، تراثيه. عود كتبين فيه كامل مغبر. شوف شو هاد السارج، شو السارج، هاد السارج هو اللي كان يعني نحل ليه، نحل بيه. شو سارج قداش، شو سارج قداش، خشيه والضوء منقوش، النقش، النقش الأمازيغي. كيفاش لاصقة هادي، كيفاش كان لاصقة؟ ربي شي يكونوا كويس. شفت غنقز غندير راسي معاه. ديما خصك ترد البال في هاد البلايص هادي. اجي نوريكم دابا الظلام كيفاش داير البلاصة هادي، الظلام. ونختار بيتي ديالي وغادي نعس. واش كتصور هادي ولا كتصور؟ والله كيخلعني والله، انت ولي كيخلع برا. بيتك بيت تدخل فيه دابا. لا ما تبرعوش معايا عاوتاني، الله يرحم لكم الوالدين. الرجال ما كيخافوش، الراجل ما كيخافش. تغندير مولاي دوخونا حنا ولا شنو؟ كنخاف انت تجي حاجة انا. شنو؟ شنو؟ راه حنا اللي درناكم، الله سبحانه وتعالى هو اللي داركم، وقدرونا شوية. شي حاجة انا وتهرس بقى في راسي. نبات هنا، غادي نبات هنا. هذا هو البلاصة اللي عجبتني. والله حتى كتزعزع كاملة برا، والله حتى كتزعزع كاملة. هاد الخوال تحت. حجرة فوق حجرة فوق حجرة فوق حجرة، كونوا سكن اقتصادي ب25 مليون بارتما. بحال ما كتسكن الاقتصادي 25 مليون بارتما وشي فوق شي. الله يحسن العوان والله. شكون تما؟ الجنون كيهبطوا مع المغرب. الراحة النفسية، اقسم بالله العلي العظيم الراحة النفسية كنعيشها ملي كنكون بوحدي فشي بلاصة ولا خلوه، كنحس براسي معايا شي واحد، ولكن داك الواحد مبغاش يبان. قسما بالله سبحان الله. الحمد لله ملي عطاني الله هاد القدرة انني ما نخافش. والله ما بغيتكم كاملين، بغيتكمش تخافوا، ولكن اصاحبي جديد ما كندير لكم هاد الفيديوهات باش ما نربيش فيكم الخوف، باش نحيد منكم الخوف، ولكن نتوما سبحان الله ما بغيتوش، بغيتو كنتو خوافه اصاحبي الله. عاد شكرناكم، عاد شكرناكم يا كفار بالله، هنيونا هنيونا. يكون شي البرد هذا، البرد هو اللي داير الباب هذا، هو اللي داير الحركة. والله الا باغي نعس الدراري، ولكن ما عنديش كيفاش ندير، غادي نتكا غير شوية حتى تطلع الشمس، ديك الساعة غادي نفيق وغادي نمشي فحالي. حتى بلاصة ما فيها لا عساس لا والو، غير هكاك محطوطة وصافي، مسدودة هكاك، مسدودة هكاك اصاحبي، ما كيجي لا حتى شي واحد اصاحبي. تخيل معايا، واه صاحبي تراثنا صاحبي، جدودنا شنو داروا صاحبي، حجره في حجره في حجره في حجره، وما كان لا سيما لا والو الغيس، وسبحان الله ما دار ما والو هادشي، وبقى هكاك صحيح ما شاء الله صاحبي. والله ما شاء الله. انا بغيت، انا والله ما بغيت. مبغيتش نسد البلاصة، ولكن الخوف هو الحاجة الوحيدة باش كتخلي الجن يتحكم فيك ويدخلك، هو الخوف. أنا بعدا بسم الله الرحمن الرحيم، بعد نوجد الراجل. راسي أنا كنت غادي نشوف شنو كاين تما. آلاف السنين غادي يكونوا مواليها. هذا هو السكن الاقتصادي ديال الجنوب، هو هذا. ديما البلايص المخيمين كيكونوا سكون. اللي كيكون فيه مجموعة شحال من عام السكن الاقتصادي ديال الجنوب. وهذا غنحط العنوان السكن الاقتصادي ديال الجنوب. عرفتي علاش كنهضر معكم بحال هكا؟ باش ما نستريساش. ماشي خايف ولا شي حاجه، ماشي خايف، غير كنبغي نبين ضروري كتكون شوية ديال stress. السلام عليكم. إذا كاين شي جن هنا راه شي إشارة. صافي صافي يلا. هاد الكلاب اللي كيغوتو. دراري اش غادي نقول لكم؟ من الاحسن قسما بالله العلي العظيم كنحس بالتبوريشه بالله، ماشي زعما خوفا، ولكن انا عارف شنو كاين. ملي كنتبورش كتكون شي حاجة كاينه هنا ما فيهاش والله. غادي نطلع البارتما ديالي وغادي نتكون الفوق حتى غدا الصباح ان شاء الله نمشي فحالي. اصلا ما عندي فين نمشي.